شاء الله. على هونك، والله انك شنب يا شيخ، ما شاء الله عليكم يا متابعينا الاعزاء. هلي ودتسن كفو يا وحش. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. أسأل الله أن يبارك لك في حلالك يا عبد الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله يا عبد الله، ما شاء الله. تقدم تركي، حياكم الله متابعينا الأعزاء في هذا المقطع الجديد من قناة القوة للدفع الرباعي. منطقة تسجيل الدخول حق قوة الدفع الرباعي، يا هلا ويا مرحبا بكم. هذا أخونا تركي ما شاء الله تبارك الله، ومحمود مو راضي يجي بالربع، كم مرة كلمته لكن لا وضعك okay. طبعا يا اخوان انا قاعد اتكلم مع الشباب في الجهاز. ما شاء الله. ارحب يا ابو تركي، حرام بالله، تسجيل محترم، تسجيل دخول محترم يا ولد يا ابو تركي، حرام عليك يا معذبهم. ما شاء الله تبارك الله، الله يبارك لك يا ابو تركي، الله يبارك لك. الوحش، البيبان، الكفو، البطل، ارحب ارحب، حرام تسجيل دخول. ولد ولد ولد. ما شاء الله يا LFG، الله يبارك لك في حلالك. خلاص يا على ما شاء الله تبارك الله. اسد يا تركي، اسد اسد اسد. وين رايح يا تركي؟ okay، نشكر الاستاذ تركي على التخبيره الحلوة. تركي اخذني دوار. أوه! الله يبارك لك، الله يبارك لك، الله يبارك لك. عيال ما ينفع كذا يا عيال، والله عدموني. ويتقدم الوحش تورنيدو، الله يبارك لك ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. حبيبي احنا هنا جايين نلعب، خذوا راحتكم يا شباب. مشعل بعد، مشعل، مشعل بعد، مشعل. ما شاء الله، على هونك، على هونك، على هونك، على هونك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ما شاء الله، كفشته؟ والله انك كفو يا ابو حميد. نسمعك نسمعك، تفضل في منطقة العقوم. استنى يا تركي، استنى، روح يا تركي روح. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. ما شاء الله يا محمود، الله يبارك لك. شباب احنا في مدخل شو اسمه ده، العقوم، مدخل العقوم، محل تسجيل الدخول. ما شاء الله يا تركي. تعلق، ان شاء الله تعلق. يا قلبي عليك يا الهايلوكس، يا قلبي عليك، اعطيه يا الهايلوكس، اعطيه. يا عيال، يا عيال عندكم زبون هنا يا عيال، تحركوا. اطلع اطلع بس اطلع يا طلي. هيطلع ولا ما هيطلع؟ كافو يا راجح، الله يستر ما يعطيه. لا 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 لا، عارف وسخ حيفصل الدبل. كافو يا ديتسون، تحدي بين الهايلوكس والديتسون. لا يا الهلي، لا يا الهلي، عزمك راح. والله انك شنب يا شيخ، ما شاء الله عليك، ما شاء الله، الله يحميك يا شيخ. كفو يا راعي الهلي، طارق يا راعي الدتسن. هذه لعيونكم يا متابعينا الاعزاء، هلي ودتسن. كفو يا وحش، كفو كفو، ما شاء الله يا راعي جراند شيروكي. تقدم راجح، روح يا ذيب. انا ماني عارف ايش اسوي، انا ماني عارف. روح هناك طيب. والله اني عارفك وسخ. راجح انتبه، راجح انتبه. اعطاه والله يا وسخ، يا وسخ. والله انك ذيب، والله انك ذيب. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. تقدم الدتسن، مو الدتسن، الديهاتسو. احسنت يا راعي الديهاتسو. الشباب بلفوني يبغوني انط يا شباب. روح ابو يحيى، يا ابو يحيى، يا ابو يحيى. يا شيخ والله انك طاره، ما شاء الله تبارك الله، اذكر الله يا اخوان. ويتقدم تركي. في مدخل القوة للدفع الرباعي في العقوم، في العقوم. من مكاني كذا المدير. جاك الدتسن، جاك الدتسن. جاك الموت يا تارك الصلاة، جاك المدير، جاك المدير. Go! يعطيكم العافية. ايوه صادق. صور الشورت، في واحد يا ولد يقول انت سنتين بنفس الشورت. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ارحب. ما شاء الله ما شاء الله. وخر وخر، كله يوخر. بندر وخر، بندر بسرعة ادخل. 3 ان شاء الله تكونوا استانستوا بهذا ما قصرت يا مدير المقطع، والله ما قصرت. وان شاء الله انه كل واحد يقول ما شاء الله تبارك الله على اي شيء شافه جميل، بالذات اصحاب الهايلوكسات واصحاب الدكسون وكل الشباب. وتركي غير الشورت ترى. اي والله غير، تركي غير الشورت. الله يجزاكم خير كله للمتابعين. اتشرفنا جدا بوجود الجميع، حياكم الله. ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. ان شاء الله يا اخوان تكونوا استانستوا معنا. والله الدي ماكس كيف الحال؟ شكرا لكم كلكم لتواجدكم معنا، كلكم شكرا. ادرينالين اليوم فل عند الشباب كله ما شاء الله. تحياتي لكم متابعينا الاعزاء، لا تنسوا انشر المقطع، اعطينا like، واللي مو مشترك حيتفقع لو ما اشترك. السلام عليكم.